السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله أول تفريزات رمضان. كل عام وانتم بخير. إن شاء الله تفريزات النهاردة برجر لحم وبرجر الدجاج. المقادير بتاعتنا بسيطة والطريقة مفيش أسهل من كده والطعم بجد ولا أروع. أول حاجة برجر الدجاج، أنا معايا هنا 1.5 كيلو أوراق دجاج مفرومة، معايا جزرتين كبار، بصل أخضر، بصل أحمر، بصل أخضر 100 جرام، والبصل اللي هو العادي بصلتين كبار. ومعايا هنا اخد بقى طبعا الحاجات دي كلها افرمها في الكبة، الجزر والبصل الاخضر والبصل العادي هنعمهم واحطهم على الفراخ اللي هي 1.5 كيلو وراك دجاج. معايا بعد كده البهارات بتاعتي اللي هي بهارات فراخ، معلقة كبيرة كركم، كاري، توم بودرة، بصل بودرة، كزبرة، بابريكا، فلفل اسود. بعد كده معايا صويا صوص، طبعا ملح معلقة كبيرة. هضيف هنا 3 معالق كبيرة صويا صوص. الملح مش ما تقفريش فيه قوي، لان الصويا صوص طبعا مالحه، وغير كده انها هفرزه يعني تقعد مده كبيره في التلاجة فهتاخد من بعض فالملح هيزيد. اقلبهم كويس جدا مع بعض وخدتهم ضربتهم كلهم في الكبه تاني وبقوا بالمنظر ده. اي غطا عندك بقى، اي مكبس البرجر لو عندك، هبدا ان انا سامحوني وانا باخد معلقه بس كبيره كده، سامحوني وانا بكبس قدامكم كده البرجرايه، لان انا واقفه في زاويه مش متمالكه قوي الغطا في ايدي، لكن بعد كده انا عملتهم مع نفسي بكل سهوله يعني. انقص كده ما تخنهاش قوي من الحجم المعتاد بتاع البرجر. اظبط كده في الغطا بتاعي، ممكن ابل ايدي زيت واخد معلقه كبيره واعملها على ايدي واكورها كانها بالظبط برجرايه. احاول كده اظبط من جميع الاطراف. خلاص كده تمام، اتظبطت كده معايا. ابدا بس ايه، لو تخينه اقللها شويه لغايه ما اوصل للسمك اللي انا عايزاه. خلاص بقى هو ده المنظر النهائي بتاع البرجرايه بتاعتي. وابدا اكمل بقى كل الكميه وادخلها في الفريزر تتجمد شويه. برجر اللحم ده نص كيلو لحمه مفروم، معايا ربع كيلو برغل ده انا هنقعه في ميه طبعا، ومعايا بصل، وميه البصل اللي هي بتاعه بصل الفراخ برضو اخدت الميه بتاعته، هنقعه هنا لمده ربع ساعه في كوبايتين ميه مغليه، يعني دوب اغطيه. اسيبه ربع ساعه منقوع. وابدا بعد كده اخد البصل بتاعي عليه كمان ميه البصل بتاعه دي وبتاعه الفراخ، كوبايه ميه بصل. لو ما عنديش ميه البصل هحط عليه كوبايه ميه عاديه. التوابل بتاعتي هنا عندي فلفل اسود وملح وتوم بودره وبصل بودره وبهارات لحمه وبابريكا ومعلقه صغيره شطه. ده كله بقى هدعكه كويس جدا جدا مع البصل، بحيث ان انا اخلي البصل يشرب كل التوابل. كل ما بتدعكي كل ما بتخلي النكهات تزيد اكتر. بعد كده هصفي البرجر بتاعي كويس وابدا احطه على البصل. شوفوا ما شاء الله نفش ازاي. بعد كده ابدا بقى ادعك بقى، الدعكه دي مهمه جدا، اللي انا اخلط جامد قوي بايدي خلطه متينه كده، بحيث ان كله يتغلغل مع بعضه كده ويدي ميكس جميل جدا، يبقى كله كانه لحمه، لون اللحمه. والبابريكا هنا احنا مكترينها 2 معلقه كبار عشان يقوموا اللون بتاع اللحمه يبقى محافظ على لونه. شوفوا المنظر ده. هبدا بقى اسيبها اغطيها واحطها كده على جنب او في التلاجة 15 دقيقه عشان البرغل يشرب كويس من البصل. 10 دقايق 15 بقى على قد ما تقدري لغايه ما يتشرب البرغل كله من الميه من التوابل. انزل بالنص كيلو لحمه بتاعي وهضيف معلقه صغيره بيكنج باودر.
وبعدين ابدا بقى، انا اخدت ده كله وحطيته في الكبه ومكسته مع بعضه عشان يدخل كله مع بعضه كده يبقى عجينه واحده. هتعمليه بايدك برضو مش مشكله، بس في الكبه بتديكي نعومه اكتر. مهم قوي الخطوات دي يا جماعه. خلاص بعد ما مكسته بقى شوف عامل ازاي، ولا بيلزق ولا حاجه. ممكن تعمليه بايدك وممكن تعمليه في اللي هي المكبس البرجر او بالغطا برضو اللي احنا هنشتغل فيه. اهم حاجه فيه مشمع تحت كده، اي كيس تقطعيه وتبتدي اللي تعملي فيه البرجر بتاعك. ما تعملوش بسمك تخين قوي، هوريكي وقت السمك عامل ازاي. ما شاء الله كده جميله ازاي. هكمل كل الكميه بتاعت، طبعا ده الكيلو النص كيلو هنا مع البرغل عمل لي كيلو ونص، كيلو ونص لحمه. يعني مطلع لي ما شاء الله كميه حلوه جدا. او ممكن اعمله بايدي ازاي ولا بيلزق ولا اي، وبدون حتى زيت. اهو كده او كده. خلصت كل الكميه عندي، وبعدين دخلتهم الفريزر. ما شاء الله كميه حلوه جدا. بعد بقى جبت الاطباق حطيت فيها اكياس كده، وابدا ان انا افرزها. اخد بقى كل الكميه واشوف بقى الوجبه بتاعتك عايزه كام، انتوا كام نفر، هتقسميها على عدد الانفار. هم طلعوا 28 برجرايه، برجر الدجاج 28 برجرايه. حطيت في طبق 10 زي ما احنا هنشوف كده. نفضل بقى نرص في الاطباق بتاعتنا، قلنا حسب عدد الافراد. طلعت ما شاء الله كميه حلوه جدا. نص كيلو لحمه عمل لي كيلو ونص لحمه. كده تمام. طلع لي هنا 3 اطباق، 10 و10 و8، يعني 28 برجرايه ما شاء الله. تمام كده. شكله حجمه وشكله وريحته بمنتهى الجمال. برجر اللحم برضو طلع 28 برجرايه. نص كيلو، ان انا كيلو ونص فراخ وده كيلو ونص، نص كيلو لحمه بقى كيلو ونص، بقى 28 برجرايه. برضو هرصهم برضو 8 و10 و10، وبعدين افرزهم. نشوف منظر حجمها ما شاء الله جميل جدا. احنا بنسجل ما شاء الله واذان الفجر اهو، وبألف هنا وشفا.